الخير، مساء الخير، ان شاء الله تكونوا بخير. حاليا انا وين؟ بيتنا. لا، شنو، انا بالمطار مثل ما تشوفون، وراح اسافر اني ووحدي، راح اروح بيروت، صيدا ولبيروت. ليش تمشي صفحة؟ سفرة لبيروت، لبيروت، سفرة لبيروت ولبيروت. كل حاجة. لبيروت. خمرتها شفتها، حتسافر، قلت خليها والله تزقها. العظيم ما لحقتها. شو تو المطار بالغلط، قلت يلا تعال خلينا من حاط الكاميرا هيك. شلون هذول المصورين؟ صوره بليف، صوره بليف. فهمت. هذول المصورين يوقفون باب الجامعه، يوقفون باب شو اسمه، حاط الكاميرا صورة قدامه. بألف، اي بس دولار. صوره بليف، صوره ألف بليف. دولار حبيبي. دولار. دولار. دولار واحد دولار. دولار. يلا اعطيني الدولار، تعطيش دولار. تعال صوريني صور. هاي تصور صور لو بس فيديو؟ ايش تصور؟ اقول لك خندعس. والله. نفسي في عربية، عربية تدوسني. سافروا ويزعطون. كنت تتذكر تصور ستوريات ورا ما تأخرنا على هاي. صار ساعة ما عندنا أنا شيء. دائماً إذا انت تتذكر- زعطوطة. صار ساعة ما عندنا شيء وفارغين، ما تصور من تأخرنا. مو اكو شغله ما تعرفين. رجلك، امشي بسرعة. انا دائما من إيه، اسافر اسكت ما ولا اصور كلمة. وانا متاخر، حتى دائما اصير وياي اقول مو متاخر على الطياره، متاخر على الطياره دائما. ترى مو شخصية، بالعكس، يعني واحد مهمل وغبي، وتأخرنا من ورا جاي من وقت لأنه كل شوي يروح يدخن. ما تدري ايش تحكي، هسه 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 هسه. Hi، ممكن نتعرف؟ ما نتعرف؟ اعطيني ذيك اوصلك؟ لا. ادبعك؟ راح اسقك السيارة، راح اسقك. Hello, it's me.